بونجورك. اهلا وسهلا. اهلا، كيفك ça va؟ ماشي الحال. ايه اهلا وسهلا. لحظة. أهلين. وحياتك هون بيقدموا ترشيحات البلدية؟ صح. إيه؟ حضرتك بدك تقدمي على تترشحي؟ ايه اكيد، ما بتعرفني؟ انا ام فوليب اديل. اهلا ام فوليب، محضرة كل شيء يا ام فوليب؟ جايبه اوراقك مستنداتك؟ ايه ولو اكيد محضرة كل شيء. برافو عليكي. وعلى اي بلدية بدك تترشحي يا ام فوليب؟ على بلد، ما بتعرفني؟ بلا. ما قلنا لك ام فوليب اشهر من نار على علم، انا كثير معروفة بجونة. بجونة؟ بدي اترشح عن بلدية جونة. نعم. ومعي ليحة كاملة، يعني كل عضو احسن من العضو الثاني. اعضاء على الطبلية على قياس منقيتهم. والله يا ام فوليب برافو عليكي. ويا هل ترى نقيتي اسم لليحتك؟ اكيد نقيت، هيجونة. هيجونة؟ ايه هاي جونة اللي بدنا اياها. بشرفك مش اسم بيكسر الارض؟ بدها تكسر الدنيا كلها هذا الاسم. طيب يلا حط لي اياها. ام فوليب. ام فوليب. اديل. نعم. هيجونة. هيجونة. وينو؟